أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.